يعني تصور أنت قاعد تركب سلاح الله سبحانه وتعالى، يعني وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. هل المقصود الكتلة الجسمية والقوة الحيوانية؟ والمقصود هذه القوة النفسية عند الحصان. هذا القلق، خاصة الحصان العربي، القلق قلق إيجابي منضبط، طاقة كارة فارة مقبلة مدبرة معا. هذه الطاقة تضاعف وجه العدو، تضاعف الحاجز، تضاعف السباق، فأنت قاعد تركب قلق، أنت تمتطي القلق. شايف؟ شوف الرسول صلى الله عليه وسلم يوم جاء عند الحصان ما كان يسرع، قال كيف وجدته يا رسول الله؟ قال وجدته بحرا. متى أول علاقتك بالخيل؟ قبل كم؟ والله قديما، لكن بصورة مستمرة يمكن تقريبا 40 سنة، بصورة مستمرة من 40 سنة، لكن قبلها بتقطع. كل متى تجي للخيل عبد الرحمن؟ والله حاليا أجي يوم ويوم. يوم ويوم. 40 سنة ما مليت من الخيل؟ لا ما مليت، كل ما يزيد شوقي إليها. أصلا أروح اليوم اللي أكون ما فيه إلى الدرجة من الشوق اليوم الثاني إني ممكن ما يعني يكون عندي ارتباطات أخرى ماني في حال اللي أفكر فيها، أكون اليوم الثاني مهيئ نفسي ليوم الركوب. يمكن قبل 40 سنة أو كذا كنت في أمريكا من 75 ميلادي إلى 80. أنت كأنك تقولي ذاك اليوم من الخيل قطعتك حتى عن السفر. إيه طبعا ما سافرت 40 سنة هذه، ما طلع أبدا. إذا كان المقصد السفر، الأسباب السفر ما في سبب يخليني أترك الخيل. تعرف يمكن واحد يروح سبب عمل، سبب شيء لا، لكن إذا كان السبب يعني الترفيه وهذا، الخيل هي الترفيه بالنسبة لي، مو الترفيه شيء أعمق من هذا طبعا. وهذا بالنسبة لأي شخص يعني يتعمق في الركوب. هو المسألة أنت قاعد تركب عصب التوازن، صح؟ وعصب التوازن هذا مو بعصب توازن يعني حيوان، هو عصب توازن قلق، يعني مو مثل أسد كار غريزته كر، أو غزال فار. الحصان لا، كار وفار، فكان يقول أكر أفر أكر أفر، فأنت تسند. هذا القلق كيف تمل منه؟ يعني في الماضي أجدادنا مو في حاجة للرياضة، حياتهم كلها رياضية ولا لا؟ طبيعة الحركة، الشخص يستخدم يمشي أكثر، صح ولا لا؟ مشي بعد عدم وجود السيارات وعدم وجود وسائل النقل، فالشخص يمشي أكثر متحرك، والأعمال كلها تحتاج يعني مجهود جسمي. بينما الآن طبعا مع الحضارة ومع الأشياء المادية قل استخدام الإنسان لجسمه أو حتى توازنه العصبي. لما تركب الإبل لمدة شهر شهرين عمليتها في توازن جسمي، لما تركب قارب شراعي في توازن جسمي، لما تمسك مسحات في توازن جسمي. فجميع الأعمال اللي كانت قديما كانت تحتاج شيء من التوازن الجسمي، مو مجرد حركة جسمية، هناك توازن، وهذا تنعكس على مزاج الإنسان. إحنا الآن أحوج من ركوب الخيل من في الماضي. كل ما زاد جثوم التقدم المادي على الإنسان يكون ضاغط على الإنسانية في الإنسان ولا كذا، وبالتالي الرياضات لا شك انها دور. انا ليش العب مثلا كاراتيه او العب الرياضه هذه؟ لان انا لها مردود عصبي ونفسي على الانسان، مو مجرد انها لعبات. لكن رياضه هذا المخلوق الكريم شيء عجيب. عشان تسيطر على الكتله الجسميه لازم تسيطر على اعصاب الحصان، تسيطر على توازن الحصان، فانت تسند حاله عصبيه توازنيه حركيه، شايف كيف؟ فتسندها. كل ما سندت الحصان وركوبك استمر بالشكل هذا يصير الحصان يثق ويطمئن، شايف؟ فأنا الإنسان ماني ساند الجسم، أنا ساند إيش؟ الحالة العصبية. السند هذا يستدعي أثناء الركوب أنك تكون في حالة توازن. هذه وش اسمها عبد الرحمن؟ هذه اسمها جليلة. كم عمرها؟ عمرها يعني حول 6 أو كذا، دخلت 6. تحس أنها تفهمك جليلة؟ طبعا هي كذا. هذا جليل، هذا ديناري، هذا مرحب هذا. إيه. أبو عبد الرحمن يحب جليلة؟ إيه. أحبه زيادة ولا شو؟ زيادة، يعني هو يركب أولاد كل يوم يركب. متى تيجي؟
ممكن كم سنة، ممكن 4 سنة ولا 3 سنة. هو مشكلة صوت زيادة ولا كويس؟ يعني ما بيقول لك لا زود كده كده. لأن العزف هو هو برمجة، ما برمجة الجسم، هو كسب ثقة الحصان. صح ولا لا؟ العزف أنت ما تعلم الحصان شيء، أنت فقط أساس تكسب ثقة الحصان. إذا ما كسبت ثقته. لا، إذا ما كسبت ثقته بعد قاعد تتعامل مع الجسم، تصبح العملية عملية قوة وعملية صراع، تصير إما تكسر الحصان أو تخلق حصان يعني ما تستطيع أن تستفيد من طاقته، يصير الحصان في حالة صراع دائم معك. وأهم حاجة في موضوع الخيل إنك تشرح للناس طبيعة الخيل، معرفة طبيعة الخيل. الشخص المبتدئ يتعامل مع الجسم، الحصان والطاقة الواضحة قدامه، لكن أهم شيء معرفة طبيعة الخيل. أنت ممكن تعرف يعني حسك وخيالتك، حس كذا في سنوات متقدمة، يعني 3 سنوات 4 سنوات تستشعر يعني مستوى ركوبك أو كذا، أو رغبتك أو كذا، أو استعدادك. لكن معرفة طبيعة الخيل لا حد لها. طلعين بدون ما استخدم القوة. شوف راح أجي بجي بحط الراس الفرس هنا، لاحظ هي ليش راح تستجيب؟ راح تستجيب لأنها عارفة إني الطلب ما هو موجه للجسم، الطلب موجه لعصب التوازن. شوف حطيت راسها هنا الآن، خيتها رغم إنه مخلوق قلق منضبط. شوف جالسة، شايف؟ شوف لاحظ. وحتى لو تضرب هنا ها ما تقدر، شريحة هنا. عرفت قصدي شريحة التوازن كانت تحسن. شوف لاحظ، شوف هي رياضة تتعلم استخدام القوة. شايف؟ امتطاء الخيل هو امتطاء عصب توازنك لعصب توازن الحصان. عصب توازنك وعصب توازن الحصان هم يعني هم الأساس، وجسمك وجسم الحصان وصيفان. يعني الحصان بالنسبة لك مثلا شخص، مثلا نفترض ذوق بادي في بداياتك، كأنك تليفون ما في شبكة، مملة العملية. تتقدم شوي تشتغل معك الشبكة تكمل، كل ما صرت كان عندك قوة أكثر تشتغل الشبكة. ممكن الشخص اللي بعيد يعجب من صبرنا على الخيل. صح. لكن الخيل اللي يعرف الخيل يعجب من صبرها علينا. راحت يمين، فأنا قاعد أوزن طاقة، ما أوزن الجسم، أصلا طاقة خارجية. يعني طلع يسار بس خايفة، شوف تقول لا روح هنا، قلت لا. يعني الحصان طاقة وتوجيه، طاقة وتوجيه، صح؟ هو قال أبغى طاقة، قلت خذ الطاقة بس أنا باخذ التوجيه. السلام عليكم. ها الله يحفظك، ما شاء الله فرص طيب هذه حبيبي. اسمعني بس، شوف طالع وسع له شوي وغير اتجاهات. كل ما حسيت، اسمع حبيبي، شوف كل ما حسيت انه احترت شوي، سو كان في مخرج، اطلع من مخرج ثم رجع الخط السريع. شوف مخرج يسار، اطلع كانك تبي تروح ثم نهون ورجع الخط السريع. لا تشدها ابدا، من يوم تحس انها احترت طلعها مع المخرج. شوف انا احترت فرسي، طلعتها هنا. شوف كيف الحين، شوف كيف تتحكم فيها. شوف هي مركزه يمين، هي يسار يسار يمين. شايف شلون؟ ليش انا بتحكم فيها؟ مو عن الشد، عن طريق ايش؟ التحكم في الاتجاه. عرفت ولا؟ شوف هي مركزه يسار، هي مركزه يسار، اروح معها ثم نرد. خلت تسوق ثم نروح. عرفت ولا لا؟ شوف الحين، شوف مركزه وين؟ شوف مركزه يسار، اروح يسار ثم ارجع يمين. عرفت ولا؟ ركوب الخيل 4 مراحل. انت الان لما تيجي تركب، تعرف لما تركب السياره اول ما تبدا تصير في عمليه خوف، تصور نفس الشيء، تصور انك في الحاله النفسيه اللي وانت قاعد تركب حصان. والمرحله هذه مقلقه مهما كانت شجاعتك، مقلقه لانك تستخدم العنان اللي هو وسيله التواصل، ورجلينك اللي هي وسيله التواصل بالحساسات، حساسه البصر، تستخدمها ايش؟ لتثبيت نفسك. هذه عمليه مقلقه، زي ما قلت لك شخص يسبح وتمسك فيه تشعر انه بالغرق، يصير في حاله قلق. اذا الشخص اللي يركب يحتاج حصان مثلا معين يتناسب مع هذه هذه المرحله. مين مساله شجاعه ولا لا؟ هذه المرحله الاولى، مرحله ايش؟ الشخص ينشغل بوزن نفسه، صح ولا لا؟ اذا انتقل من المرحله هذه يروح المرحله الكاذبه اللي هي خلاص انا الحين ما استخدم العنان وسيله التوازن، انا متوازن. الحصان يقول خلاص جزاك الله خير، بس خلاص كويس. شايف؟
شايف؟ بس هنا اطمأن واصبح المرحله كاذبه. اللي يتصور يجيب الحصان يمين، يجيب الحصان يسار، الحصان يقول طيب طيب. الحصان طبعا عنده غريزه حفظ الطاقه، ما يعطيك، يقول طيب طيب طيب. والشخص يستشعر الثقه، شايف؟ بس هو الان ما وزن الحصان، هو وزن نفسه، توازن. المرحله الثالثه انك توزن الحصان تحتك، توزن الدعسه، عرفت قصدي شلون؟ وهنا المرحله هنا يبدا الحصان يعرف انها يجي يعرف انها هنا ما في يعني لذلك تجد الاشخاص اللي عندهم يعني ثقه اكثر او ركوب اكثر، اقصد او خبره اكثر، ما يشخص على الحصان، ما يجي عندك تلقاه متواضع من مرحله الخوف الى مرحله عدم الخوف، وصار ما يتواضع. اذا استشعر الحصان بيعطيه، فيتصور ان عطاء الحصان هذا انه خلاص، لكنه هو الحصان قاعد مسجل كل المخالفات. الخيل تكيف نفسها مع اخطاء الراكب المبتدئ، شايف؟ فيعتقد انه في قمه الصواب وهو في قاع الخطا. وفي نفس الوقت حتى لو استمر الحصان ما راح يعطي، اذا كانت رياضه دقيقه وانت قاعد تسوي الحركات هذه ما راح يعطي الحصان. في لابد يكون في احترام، لازم تحترم، هو ليس رفقا على اساس تقدر تاخذ منه، لان العمليه انت وياه بتسوون شيء مهمه، لازم يكون في احترام بينكم. عرفت قصدي شلون؟ هو العمليه كيف انت قائد لي، كيف تكون، انا اعلمك كنت قائد، كيف تكون قائدا لمعلمك في كل جزء من اللحظه، في كل جزء من اللحظه وانت قاعد تركب، كل جزء من اللحظه انت قائد ومتعلم. وزنت عصب توازن وزنته، فاصبح جسمك عينك وتحكم. تجيك المرحله الرابعه، الحصان يوزن نفسه تحتك، يعني انت ماشي ونعسان، ما يعني نفترض ماشي، حصل شيء جف الحصان مثل فوق وانت نايم، هو يعني يحس قفزته، يتحسس تواجدك، لانه هو اللحظه دي هو حس انك كنت هنا، فهو يتوقع ان الشريحه صارت هنا. عرفت قصدي؟ انك كان انا نايم كذا ورحت هنا، معناته جسمي صار هنا، فالحصان يستشعر. الخيل تعرف مقعدة الراكب، فنفسه انا صواب، شغلي في صواب، بالتالي هذا الصواب لا ينبغي ان اعتقد انه حد الصواب، لا حد للصواب في امتطاء الخيل. الان هي وين رايحه؟ متوتره من المكان هذا، اشياء تقول روح يمين، قلت لا بروح يسار، بعدين رحت يمين. اذا انا ما يهمني مضبوط، لا ما يقفل السيستم، ما يقفل، انا وياها نسوق يمين، هي قاعده متوتره يمين، بعدين قلت خلاص في شيء هنا يسار، قلت اوه في شيء يسار، ايوه قلت كمل برضو عجبها يسار، في شيء يسار، طلعت يسار، طلع. عزيز، ايوه جزاك الله خير. سلام سلام. هلا ما عرفت ايوه الله اكبر. هلا حبيبي، هلا وينك اخوي؟ الله يجزاك خير. بارك الله في شيبانك. تقهوى طال عمرك، تقهوى. الله يحفظك، بارك الله فيك. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. له أهمية كبيرة. الشخص المبتدئ ما يستشعر أهمية هذه الأمور، شايف؟ ما يستشعر أهمية، يتصور أنها مجرد كتلة يعني حصان تركب وكذا. وبالتالي على كل ركوب الخيل بشكل سطحي ممل، رياضة مملة سطحية. لكن إذا اشتغل معك الشبكة، تصور يا أخي تصير أنت والحصان، يعني أنت تجي وأعصاب الحصان تصير أعصابك، وتصير مزاجك. يعني الآن أنت الله يبارك في شبابك والإخوان، والله أتصور إني يعني وش أنت شيبان. أنتم شيبان حنا إيه. لابد الإنسان يتقن شيء يا أخي. لذلك الحين تشوف موضوع الهوايات بصورة عامة، صار الإنسان ياخذها بصورة عميقة أعمق. مثلا لو يعني شوف أنت إذا كنت تبغى شيء تبغاه يصير بالشكل اللي تبغاه بالضبط ولا لا، خاصة إذا كنت يعني تعشق الشيء، تبغى الشيء بالشكل اللي تبغاه، ما تبغاه بشكل يعني مجرد، صح ولا لا؟
يعني عملية طبعا أكيد عملية إني أنقل فكرة الركوب الصحيح شيء طبيعي. أنت الآن لما تكون مثلا مدرك لشيء أو متقن لشيء أكيد 100%. إذا كان معلومة بسيطة لها تأثير ما راح تعلم الآخرين. يعني حتى الإنسان مثلا في عمله الشخصي إذا كان يعشق عمله ويحب عمله يكون متقن له فيستشعر الإتقان ولا لا؟ شعور الإتقان هذا هو السعادة في شعور الإتقان، أنك تكون متقن. السعادة في الإتقان.